5 أسلحة لمواجهة ومطاردة والانتصار على الجن. ولو أول مرة تشرفنا في القناة اشترك، فعل الجرس واضرب اللايك ودوسوا بنزين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج كلام عجيب. دايما الأسئلة اللي بتجيني من الشباب إما إن أنا حاسس إن بيتي أو شقتنا مسكونة فيها جن وفيها عفاريت، أو إما إزاي أحصن نفسي وأحصن بيتي وأهل بيتي من الجن والعفاريت. وإحنا قلنا عن طريق قصص طويلة ومفيدة وجميلة، قصص عن الجن حصلت حقيقية سواء معي شخصيا أو مع أقاربي أو أصحابي. واللي ما شافش الحلقات اللي فاتت ممكن يشوفها في الروابط اللي فوق. وتعالوا ندخل في الموضوع. الأسلحة ال5. السلاح الأول معك، احفظ وسجل وسجلي في الذاكرة. السلاح الأول المحافظة على الأذكار كل يوم، وخاصة أذكار الصباح وأذكار المساء، أذكار الخروج من المنزل وأذكار الدخول إلى المنزل. طيب سؤال، أذكار الصباح وأذكار المساء طويلة، محدش قالك ولا قالك إنك تقرأ كل الأذكار، والأفضل إنك تقرأ كل الأذكار، موجودة على الموبايلات وموجودة في كل التطبيقات ومتاحة ومجانية وسهلة. هو بس كسل وشغل شياطين بيحاولوا يبعدوكم عن أذكار الصباح والمساء عشان هو ياخد راحته معاكم طول اليوم، خليكم بقى تعملوا حرام وتفكروا في حرام، ممكن تشاهدوا حرام، ممكن بعضكم يرتكب حرام، عافاكم الله من أي حرام وأي ذنوب. فإبليس بيكون حريص إنه يحسسكم إن الأذكار دي ثقيلة، مع إنكم لو قلتوا كل الأذكار اللي موجودة على تطبيقات الموبايل مرة واحدة الصبح بعد الفجر ومرة واحدة قبل المغرب، المرة الواحدة لو كل الأذكار ولا هتكمل 3 دقايق، وانتوا بتضيعوا على برامج التواصل الاجتماعي بال7 ساعات. ليه؟ لأن هو مش بيخليكم تملوا تشوفوا مش عارف ايه، وانتوا عارفين طبعا، الله يهدينا جميعا، وبيخليكم مشغولين عن اي حاجة تلهيكم، سواء الحاجة دي مباحة عادي بتشوف حاجات مفيدة، او هي حاجات محرمة، هو كده كده عايز يشغلك عن الطاعات وعن الأذكار. طيب أهم الأذكار أو من أهم الأذكار للصباح والمساء، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ونفس الكلام أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. طب افرض أنت قلت أو أنت قلتي أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله وما نسيت، عادي قولي آية الكرسي كلنا حافظينها، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، مرة في الصبح ومرة المساء. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، 3 مرات الصبح 3 مرات المساء. صعبين دول كلنا حافظينهم، واللي مش حافظهم يحفظهم، يعني ده أقل شيء. وكل يوم زودوا ذكر سواء في الصباح أو المساء. تمام. مهم جدا جدا أيضا من السلاح الأول ذكر الدخول إلى الخلاء. وانتوا داخلين الحمام لازم تدخل برجلك اليسار وانت داخل، يعني قبل ما تدخل تقول أعوذ بالله من الخبث والخبائث. ذكروني في التعليقات إن شاء الله أحكي لكم قصص حقيقية حصلت، ربنا يعافينا داخل الحمام من الخبث والخبائث، الجن اللي عايشين في الحمامات وفي الخلاء، ربنا يعافينا ويحفظنا منه. وانت طالع تقول غفران. وطبعا ما تهبلش وتغني وصوتك يحلى قوي في الحمام وانت فاكر ان صوتك جميل وفاكر ان صوتك جميل، وهو ولا جميل ولا نيله، ده هو صدى الصوت والسيراميك اللي عامل صوت. او المصيبه بقى داخلين الحمام بالموبايل، داخلين بالجوال معاكم وكمان حاطين السماعات، ويعني بيحلى قوي الاغاني والهبل في الحمام وعلى الريحه. يعني يا جماعه ادخلوا الحمام وخلوا التليفون بره، خلص دقيقه ولا دقيقتين ولا 5 دقايق، فبلاش الموبايل جوه الحمام، وبلاش بقى اغاني وهبل طبعا ونصوت ونهبل في الحمام. انتوا مش عارفين مين اللي بيكون موجود حواليكم في الحمام. خلي قلبك حديد زي الحاج وليد، كنا حكينا لكم قصته، واللي ما شافش قصته هيشوفها في الحلقه هنا. خلاص. السلاح الاول اذكار الصباح، اذكار المساء، اذكار الخروج من المنزل، اذكار الدخول الى المنزل، اذكار الخلاء، وطبعا اذكار الاكل والشرب والملابس، ويعني الاذكار المعروفه والمشهوره. اتفقنا على السلاح الاول، ان شاء الله بننفذه، وعد ربنا يعينكم ويعيننا جميعا ولا ننساه ابدا ما حيينا، قولوا امين. السلاح الثاني الابتعاد عن الذنوب والمعاصي. اي حاجه حرام وانتوا عارفين انها حرام طبعا وبتعملوها في البيت بتكون مداخل وابواب مفتوحه على مصراعيها، مفتوحه كده على الاخر، بتقول للجن الداشر الشرير البلطجي ادخل شرفنا عندنا ونهبل بقى ونعمل حفله رقص وهبل في بيتنا، وبعدين نرجع بعد كده نندم ونزعل ونقول بيتنا فيه عفاريت وبيتنا الجن عايز يطردنا. ما هو احنا اللي دخلناه.
اشتغلناهم بالهبل والاغاني العبيطه والرقص والهبل اللي بنعمله في البيت، واي عاده سيكو سيكو واي افلام اللي انتوا عارفينها. امنع، اقفل الحنفيه زي ما كنا قلنا قبل كده في الحلقات اللي فاتت، وما تسيبش الحنفيه تنقط. طول ما هي بتنقط الابليس والشياطين والجن يا ممكن يدخل منها. اقفل الحنفيه. السلاح الثالث للوقايه باذن الله من دخول الجن السيء الفاسد المؤذي الى البيت هو المحافظه على الطاعات، وخاصه الفرائض. تصلي الفرائض 5 صلوات في مواعيدها، وتحاول تحافظ على النوافل اللي هي السنن اللي قبل الصلاه وبعد الصلاه. يعني احنا عارفين 12 ركعه اللي بنصليها مع الفرائض يوميا، واللي مش عارفها اهي موجوده قدامكم. يبقى حافظ على طاعات، وخاصه الفروض اللي هي الصلوات ال5، وبقدر الامكان النوافل، صلاه الضحى، قيام الليل، قراءه القران، الذكر. حبيبي ويا بنتي، اللي انا بحكيه ده اللي بيحصل في البيوت مش موجود في بيوت الشيوخ والمطوعين وائمه المساجد بس، موجود في كل بيوتنا اصلا. وبعدين على فكره انت ممكن تلعب سوني وتعيش حياتك وتفرح وتتابع قنوات مفيده وتتابع حاجات جميله على التيك توك وغيره، وانت برضو بتقرا قران، وانت ممكن تضحك وتلعب وتعمل حاجات مباحه وتعيش حياتك بمنتهى السعاده والفرحه في المباح، وفي نفس الوقت بتقول اذكارك، وفي نفس الوقت تقرا قران. يعني هي مش تفتكر يا البيت كله شيوخ ونقاب وحجاب وناس ملتزمه يا اما ناس منحله. عيش حياتك وعيشي حياتك بالشكل المباح الجميل المفيد، وافرحوا والعبوا واضحكوا، وفي نفس الوقت نحصن نفسنا بالسلاح الثالث. السلاح الرابع خطير. اي صور لمشاهير بقى، لفنانين، لمطربين، مطربات، للكلام من ده، شيلوها من البيت. الصور دي بتكون سبب في تجمع الجن والشياطين. ولما اتكلم على الجن والشياطين اللي في البيوت قصدي الاشرار منهم، مش قصدي الجن الجميل اصحابنا حبايبنا اللي حكينا عنهم في الحلقه الاولى، واللي ما شاهدش الحلقه الاولى يقدر يشاهدها في الرابط ده. ما بتكلمش على الجن الجميل ده، بتكلم عن الجن السيء اللي بيكون هدفه انك ترتكب ذنوب، او ان هدفه انك تبعد عن ربنا، او ان هدفه انه يطردك من البيت. تخاف مع الوقت وهو اللي يسكن البيت، زي ما حكينا في القصص في الحلقات اللي فاتت من برنامج كلام عجيب. صور بقى، تماثيل معينة لحاجات فيها أرواح وكلام من ده، مسألة بقى حلال ولا حرام، ابحث انت في المسألة دي وخد راحتك. لكن لازم تعرف من القواعد الأساسية ان صور الأشخاص بتجلب الجن والشياطين. شيل. السلاح الخامس والقوي جدا أيضا وسهل ومتاح، قراءة القرآن في البيت باستمرار، سواء انت أو أختك أو أمك أو أبوك، أي حد في البيت يقرأ بنفسه، أو على الأقل يفضل القرآن شغال بالأجهزة الصغيرة دي. مش قصدي موبايلات، في أجهزة كده بس مسموعة إن القرآن على طول شغال، سواء حاطط ميموري وفي القرآن كله بيشتغل تلقائي، أو سورة البقرة بتعيد نفسها تلقائي. إن شاء الله حصن قوي جدا. سورة البقرة بتجننهم، بتطردهم، ما بتحملوهاش. واسمع الدليل ده، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة لا يدخله شيطان. وشيطان هنا نكرة. ما معنى نكرة في اللغة العربية؟ نكرة في اللغة العربية معناها أي شيطان، قوي، ضعيف، مؤذي جدا، مؤذي أذى بسيط، كبير، صغير، أي شيطان، للعموم والشمول. سورة البقرة. وهنا بقى سؤال: لو فعلا بيتكم في جن من الجن السيء، لن يحتمل كل هذه الأسلحة، مستحيل. في حاجة من الاتنين: لو هو قوي جدا ومتمسك بالبيت وهيعمل معاكم الألاعيب والكروت الخطيرة اللي عملها مع الحاج وليد، أو عملها مع أصحابنا في العمارة المسكونة اللي حكيناها في الحلقات اللي فاتت، واللي ما شافهاش يقدر يشوفها في البطاقة اللي هنا، فيبدأ يعمل بقى معاكم الحركات دي عشان يخوفكم ويطردكم البيت، أو على الأقل علشان يبعدكم عن طاعة الله. ما هو أصلا من مصلحة إبليس وأعوانه من غير ما يسكن في البيت عندك. مش لازم يسكن، هو عنده بيت تاني، بس هو حريص إنك تهبل ولا تصلي والاغاني والرقص والهبل ده. يعني في قاعده انا عارف انك مش هتختلف معايا فيها ابدا، لا انت ولا هي. في حد بتلاقيه عامل قناه او حساب على تيك توك او على اي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي، حسابه محتواه كله رقص واغاني ومقالب مضحكه وهبل، والبنات لبسها مش مظبوط وبترقص رقص يعني عيب. انت ما تقبلوش على اختك ولا على امك ولا على بنتك ولا على زوجتك، طبعا ان شاء الله في المستقبل او غيره. صعب جدا جدا تجد ان في بيوت الشياطين دي كلها فيها وتلاقيها
تلاقيها في نفس الوقت بتصلي وملتزمه وبتقرا قران وملتزمه بالطاعات. غالبا يا كده يا كده، يا بيت فيه طاعات يا بيت فيه معاصي، يا بيت فيه ملائكه يا بيت فيه شياطين. الملائكه والشياطين ما بيجتمعوش في مكان واحد، قاعده. لكن زي ما قلت لك، انت ممكن تلعب بلاي ستيشن، تضحك وتعمل مواقف جميله مفيده، وتلعبوا العاب جميله في البيت او مع اصحابك، اشياء مباحه، وتعيش حياتك وتفرح وتضحك من غير ما تاذي احد او تسخر من احد او تغتاب احد ولا غيره. في نفس الوقت انت بتصلي وبتقرا قران ومحصن نفسك وامورك عاديه جميل. البيت ده اللي فيه المرح والسعاده المباحه دي برضه فيه ملائكه، ما فيهوش شياطين. زي ما قلت لك، مش لازم البيت اللي فيه ملائكه كلهم لازم شيوخ ودقون وكلام من ده، مش لازم خالص خالص. في بيوت جميله والناس اللي فيها يعني مش ملتزمه قوي لكن ما عندهمش شياطين، وانت النهارده وانت من النهارده تقدروا تطردوا اي شياطين بالاسلحه الخمسه اللي حفظناها. خلاص بسرعه تعالوا نعيد ونلخص الاسلحه الخمسه في مواجهه الجن والشياطين حتى لا يدخلون بيوتنا بإذن الله. 1. المحافظة على الأذكار وخاصة الصباح والمساء وكما قلنا. 2. الابتعاد عن الذنوب والمعاصي والسيكو سيكو. ولا 3. الالتزام بالطاعات وخاصة الفروض والنوافل. 4. إزالة كل الصور والأشياء التي تجلب الشياطين. 5. قراءة القرآن وخاصة سورة البقرة باستمرار. واللي عايز يتعلم من القصص اللي فاتت، الحلقات اللي فاتت موجودة، حلقات رعب صحيح لكن هتعرفوا الفايدة منها إن شاء الله. حلقات مش زي أفلام الرعب هدفها تخوفكم وتضللكم، لا، حلقات رعب مفيد. نسأل الله عز وجل أن تكون علما ينتفع به، ونسأل الله عز وجل أن يكون فيها الإخلاص، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. نسأل الله عز وجل أن يحفظكم جميعا من كل شر، من كل شياطين الإنس لأن هم الأسوأ، وشياطين الجن، ومن كل شر ومن كل مرض، وكتب الله لكم السعادة في الدنيا والآخرة. قولوا أمين واضربوا لايك، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، انشروا الحلقة لكل الحبايب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. دمتم في أمان الله. أرجو أنكم تكونوا استفدتم من الحلقة. منتظر أسئلتكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.